مساء الخير سيداتي وسادتي، أنا جونو، معكم ماني ألف ترون، وأهلا بكم مجددا في سكيرم، حيث تنضمون إلي هنا في قاعة الرفاق، الذين قررنا مساعدتهم لأنهم يسندون إلي الكثير من المهام التي تتطلب، كما تعلمون، استخدام السيوف والدروع. أعتقد في هذه الحالة، مثلا، نافذة ماسون لأنها مصنوعة من الزجاج، لكن هذا ليس شكل الزجاج. دائما ما أستغرب وصفها بالزجاج وهي لا تبدو كذلك، والزجاج ليس بتلك القوة، وكأنها محسنة بمادة مثل المالكيت. أياً كانت، لست متأكداً إن كانت حقيقية أم لا، لكنها لا تبدو كزجاج حقيقي. ولو كانت زجاجاً، أعني، ربما تعكس الضوء، لكن هل الزجاج يصلح كدرع؟ أعتقد أنه سيكون درعاً سيئاً. على أي حال، نبدأ اليوم هنا في الريتش مع بينور وفيجيلاً. لازلت أجهل أين ذهبت تلك اللعينة. أجل، لأننا كلفنا بمهمة تطهير المنطقة من بعض الأشرار أو ما شابه. يريدها الرفاق كجزء من الفوضى المزعجة هنا. الرفاق غريبون بعض الشيء، فهم يرفضون إعطاءك المهمة الرئيسية التالية حتى تقرر القيام بمجموعة من المهام الجانبية الصغيرة، ثم تظهر تروبلين سكويروم، وأعتقد أنها في مرحلة ما، مثلا، ما اسمها آية، ستصر على أن أفعل شيئا لها قبل أن يسمح لي بالتقدم أكثر. لكن دعونا نلقي نظرة سريعة هنا. ها نحن ذا. من المفترض أن يكون هناك مخيم ما في مكان ما هنا. هل يمكنكم لحظة؟ ماذا؟ هل هذا تنين؟ هل يوجد تنين؟ لا، إنه دب. آسف، هذا مختلف تماما. كنت أحاول فهم الأمر بشكل خاطئ. سأعبر من هنا، وآمل أن يلحقوا بي في وقت ما. أحيانا يواجه الرفاق صعوبة في عبور الأنهار، لكن آمل أن يجدوا حلا. نعم، كل شيء يبدو جيدا. أوه، أعتقد أنهم وصلوا بالفعل. حسنا، ربما يجب أن أسرع وأنضم إليهم إذن. حسنا، مرحبا، لقد وجدت المأوى. كيف حال بينور؟ ليس بخير، لكنه بخير مع بعض المساعدة مني من الخلف. ها نحن ذا. أوه، عندما أقول إن بنور بخير، فهو ليس بخير. توقف عن إطلاق النار علي، أيها الوغد. حسنا، لا تدخل وحدك. بجدية، لا تفعل ذلك. لا بأس. حسنا، آمل أن يأتوا إلي. أجل. حسنا، انتهى الأمر. حسنا، انتظر هناك لثانية. حسنا، نحن مختبئون في الوقت الحالي. جيد. حسنا، إذن، نحن في وضع غير موات حاليا لأننا نفتقر إلى بعض الأفراد. كما تعلمون، ليس لدينا رفيق، ولأنني لا أستطيع استدعاء مييرا لأنني أستخدم الدرع، لذا ربما علي إخفاؤه. نعم، أعلم، إنه لأمر محزن. أعلم، ميتش يبدو حزينا جدا على بين. على الجانب الإيجابي، سأحصل على 400 قطعة ذهبية أخرى في الوصية، وهذا أمر رائع حقا. في الواقع، لو أردتها، لكانت من بيع كل هذه الدروع. أيضا، أود لفت الانتباه إلى أن بينور لم يكن يرتدي خاتم زواجه. من الواضح أنه لا يرتديه الآن، لذا لم أعد أشعر بالسوء حيال موته. أضف واحدا إلى عدد وفيات بينور. وها هو بينور ينهض. لا يزال مليئا بالسهام، لكنه مستعد للرحيل على أي حال. لقد اختفوا جميعا. رائع. صحيح. حسنا، لقد وصلنا إلى المخيم هنا، لكن يبدو أن المخيم يمتد إلى هنا. حسنا، لدينا بعض الأمور الداخلية التي يجب الاهتمام بها. جميل. حسنا، حان الوقت لنرى ما الذي سنواجهه هنا. والجواب هو مجرد بعض الأمور الأساسية. مجموعة متنوعة من الناس، لا شيء مثير للدهشة. يبدو أنهم جميعا قريبون جدا من بعضهم البعض. قد تعني الشجرة المضاءة نظريا أنني لست بحاجة إلى إخراج هذا لأن ذلك قد تم بالفعل. حسنا، دعنا نلقي نظرة سريعة عليك. يمكن لمويرا أن تتولى بعض الأمور البسيطة وسنكون جاهزين. وهذا مجرد ماعز. هذا ليس كلب حراسة. هذا ماعز. الماعز بخير، أليس كذلك؟ حسنا، لا بأس. يتم تدمير جامع الطعام. يا إلهي، يتم تدميرهم تماما. بعض الناس يلقون تعاويذ سحرية. أشعر أن هذا جزء من وظيفتي. أنت مدمر. أنا أيضا خارج الشحن. أنا في ورطة صغيرة بالمناسبة. أحتاج حقا إلى البدء في العلاج هنا. حسنا، أغلق الجروح وانتهى الأمر. ولا استمر في الانفجار مع لماذا أنا عالق؟ أنا عالق بجوار جسر. حسنا، لا بأس. أيها اليقظة، ساعد قدر استطاعتك. وهذا ما يسمى بالماعز. تبنا لك. لقد كان يعمل لصالح العدو. اللعنة. أعتقد أن بنور في ورطة. إنه يتعرض للكثير من السحر. أنا أفضل في تحمل السحر، لذا دعني أعتني بهذا. ها نحن ذا. والآن إليك. وهل لدي شحنة في هذه اللحظة بالذات؟ لا، ليس لدي. حسنا يا رفاق، انتظروا لحظة واحدة فقط. أحتاج إلى الحصول على روح هذا الرجل الخالدة. حسنا، فخ الروح. ولا فخ الروح. انتهى الأمر. حسنا،
ها نحن ذا ونكمل طريقنا. سحري بخير. الجميع يبدو بخير في الوقت الحالي. أوها، أنت مجرد جامع طعام. أجل، لقد قطع رأسك مرة أخرى. أعتقد أن لدينا المزيد من الأشخاص. لا، هذا كل ما لديك. لحظة، من أطلق السهم الأخير؟ أقسم أنه تم إطلاق سهم للتو، لكن بعد ذلك كنت عد إلى فاركوس الآن. أيضا، أعتقد أنه كان هناك قلب شجيرة شوكية. أشعر أنه يجب أن يكون هناك غراب عجوز في المستوى الذي وصلت إليه. على أي حال، انتهى كل شيء. وهناك خريطة جميلة هنا مع بعض الفحم وخنجر حديدي مثير للرعب. إذن هذا كل شيء جيد. هل هناك أي فرصة للعثور على صندوق أو أي شيء آخر، أم أنه عديم الفائدة؟ أعتقد أنه مجرد خنجر حديدي عديم الفائدة. حسناً، لا بأس. في الواقع، بما أنك قلب شجيرة شوكية، سأخذ قلبك لأنني أعتقد أنه مفيد لشيء ما، لكنني نسيت ما هو بالضبط. لدي سؤال أيضاً. ماذا يحدث لو أعدت إلى الحياة باستخدام تعويذات الزومبي التقليدية شخصاً بلا رأس؟ للأسف يرفض النهوض. صحيح، توقفوا عن قطع رؤوس الناس، فهذا سيء على ما يبدو. لا تظهر لي حتى رسالة. هذا الشخص قوي جدا. ببساطة، لا تعمل التعويذة لأنه بلا رأس، ويبدو أنك تحتاج إلى رأس لكي تعمل التعويذة، وهو أمر منطقي نوعا ما. سيكون الأمر أكثر طرافة لو استطعت إعادة الناس من الموت، حتى لو لم يكن لديهم أطراف أو رؤوس أو أي شيء آخر، وكانت اللعبة تحاول جعلهم يعملون على أي حال. سيكون ذلك رائعا. ليعدل أحدهم هذا. حسنا، لن أعود خالي الوفاض. سأحصل على هذه الماعز. ستكون رفيقتي المؤقتة الجديدة. رائع، أليس كذلك؟ لا شيء مثير هنا. ألاحظ الدرع، ربما رمز يقظة ستيند. لكن في المرة الأخيرة التي رأيت فيها رمزا كهذا، كان يؤدي إلى دائرة حجرية غريبة وغامضة. لذا سأذهب سريعا في هذا الاتجاه لأكتشف ما هذا، لأنني، نعم، في المرة الأخيرة التي رأيته فيها كان الأمر ممتعا نوعا ما. الآن ها نحن ذا. هذا شيء آخر غير متوقع تماما. جسر غريب على طراز العمارة القزمية. هذا معبر عميق. حسناً، بصراحة، إنه جسر غريب بعض الشيء. أعني، لأكون صادقاً، يبدو أنه يمكن عبوره بسهولة حتى لو لم يكن هناك جسر. هذا مكان سيء حقاً على النهر لوجود هذا الجسر. ولكن مع ذلك، هناك شيء ما على الجانب الآخر منه. مرحباً. ما كل هذا؟ شيء فارغ بشكل غريب. انتظر، أليس هذا؟ هل تسمى جميعها ناقلات؟ هل هذه مجرد كلمة لطيفة للحاوية؟ ثم سيف وخوذة وشظية من التأسيس. أعتقد أن هذه هي الثالثة التي حصلت عليها. أعتقد أن لدي 3 منها الآن. أجل، لدي 3. في الواقع، بما أن كل واحد منها يبدو وكأنه نصف شيء ما، أشعر وكأن لدي واحدا كاملا بالإضافة إلى واحد احتياطي، لأن هذين الاثنين يبدوان وكأنهما نصفان لنفس الشيء تقريبا. لابد أن يكون هناك واحد رابع في مكان ما. حسنا، أتعرفون، يمكنني العودة إلى المرافقين، لكنني الآن مهتم بهذا الأمر لأنه ذكرني بوجوده، ولدي قطع من الإيثيريوم منذ زمن، وكان الناس يقولون منذ زمن بعيد: عليك جمع الإيثيريوم لأنه مفيد لسبب ما. لا أتذكر ما هو، لكنهم كانوا يقولون إنني أريد تاج إيثيريوم أو شيئا من هذا القبيل، وأعتقد أن هذا سيكون أمرا جيدا. حسنا، لننتقل إلى هذا الموضوع. نعم، أعتقد أن هذا هو المطلوب. استكشف الآثار في أنغا مامبست. سيكون ذلك جيدا. سيكون ذلك جيدا هناك. إذا كان هذا هو المكان الذي أعتقد أنه فيه على الخريطة، فسيكون هذا هو المكان الصحيح. من المفترض أن يكون كذلك. نعم، هذا هو الشيء الصحيح تماما. كان هناك شيء ما يتعلق باء. نعم، لأنني قرأت كتابا عن حروب إيثيريا، وقال: مهلا، اذهب إلى هنا. الآن، انتظر. ما هي أفضل طريقة للوصول إلى هناك؟ حسنا، يبدو أن هناك الكثير من. حسنا، يبدو أنه قد يكون هناك طريق هناك. ربما البدء من حول صخرة ريتش ووتر، ثم السير في خط مستقيم تقريبا، سيعطيني ذلك على ما يبدو طريقا مستويا لطيفا للمشي عليه، ثم ما يبدو أنه ممر أركام، لأنني لا أعرف ما إذا كان هذا على اليمين سالكا. نعم، ستكون هذه نقطة انطلاق جيدة. دعنا نرى ما يحدث هناك، ومباشرة. يا إلهي، حسنا، بالطبع هو كذلك. بالطبع هو كذلك. انطلق. لحظة، أنا لست مصاص دماء بعد الآن. ما مشكلتك؟ اذهب بعيدا. اتركني وشأني. كفى. انصرف. عجلا أم أجلا، سأضطر للعودة إلى مصاص الدماء اللعينين،
رغم أنني لم أعد مصاص دماء، لذا لست متأكدا مما إذا كانوا سيرحبون بوجودي هناك. ربما سأضطر إلى العودة إلى مصاص دماء فقط لإتمام مهمة مصاص الدماء حتى أصل إلى المرحلة التي أستطيع فيها القضاء على حرس الفجر، ثم أعود إلى مصاص دماء مرة أخرى لأمنعهم من مطاردتي عندما لا أكون مصاص دماء. أنت تدفعني حرفيا للتحالف مع مصاصي الدماء مجددا. هذا عكس ما تريدونه تماما أيها الأوغاد الأغبياء. حسنا، علي الوصول إلى هناك بطريقة ما. المشكلة هي الطريق هنا. أجل، إنه طريق مسدود. هذا المسار يسير في الاتجاه الصحيح نوعا ما. سأدور حول هذا المكان لأن هذا المسار يصعد للأعلى على الأقل، ثم سأرى إن كان بإمكاني اختصار الطريق عبر أرض مكشوفة. يبدو هذا جيدا. أجل، يبدو أن هذا المسار لا يسير في الاتجاه الصحيح تماما، لكن بشكل عام أشعر أنني أسير نحو أين أنا ذاهب الآن. هذا يؤدي بالتأكيد إلى ماروف والمنطقة المحيطة بها. ليس هذا هو المكان الذي أريد الذهاب إليه حقا، لكن إذا كان هناك طريق جيد لي للوصول إلى هناك، مرحبا يا ماعز. إذا كان هناك طريق جيد لي للانحراف يسارا، حسنا، هذا سيفي بالغرض. صحيح، جيد، لقد وجدت طريقا. ربما يكون هذا هو الطريق الصحيح الذي سيقودني إلى حيث من المفترض أن تقودني حروب إريوم. قرأت ذلك الكتاب منذ عام تقريبا، لابد أنه منذ أكثر من عام في وقت اللعبة، لكن ها نحن هنا. وأوه، حسنا، شيء ممتع آخر. لدينا مستوطنة أوركية أخرى هنا. لم أكن أعلم بوجود مستوطنة أوركية في هذا الاتجاه، ولكن هناك أيضا سبرين، أليس كذلك؟ حسنا، لا بأس. لقد ضربتني للتو. هيا، اضربني، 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 أو لا ترهق نفسك. لا يهم. أعتقد أن بينر وفيجيلانس يحاولان الآن مطاردة ماعز. أعتقد حقا أن هذا ما يحدث الآن، وهما يكافحان بالفعل للإمساك بالماعز. يا لهما من عبقريين. حسنا، ربما سأتركهما وشأنهما وأكمل طريقي. لا، لقد أمسك به بالفعل. وبدأت موسيقى الدراما بالعزف في نفس اللحظة. أحسنتما أيها الأبطال الفاتحون العظماء. لقد هزم الماعز. ها نحن ذا. لدينا مستوطنة الأورك هناك ودب في الخارج أيضا. دعونا نترك طاقتي تعود حتى أتمكن من ضربه. مرحبا، هذا صحيح. هاجم درعي، هاجم درعي. هذا صحيح. هاجم الدرع. صحيح. صحيح. هيا، هاجم. ها نحن ذا. لقد أصبت بشيء ما، لكن أعتقد أن لدي ما يساعدني في ذلك. أجل، لا بأس. حاول مهاجمتي. يا إلهي، الأمور لا تسير على ما يرام. سأضربك قليلا. أجل، جرب. تبنا لك. حسنا، انتهى الأمر. أنا سعيد بذلك. أحسنتم جميعا. لقد أصبت بشيء ما. حسنا، أحتاج إلى علاج هذا المرض. هذه هي سلبية السماح للحيوانات بإلحاق الأذى بك. مخالبها قذرة. أعتقد أن لدي بعض ريش الصقر، وأنا متأكد تماما من ذلك. أجل، ريش الصقر. انتهى الأمر. رائع. سأشعر بالغباء الشديد مع ذلك إذا لم يكن هناك طبيب في هذا المكان. الآن يجب أن يكون هؤلاء الرجال على ما يرام معي، لأنه بمجرد أن تكون على ما يرام مع مستوطنة أورك واحدة، فسيكونون جميعا على ما يرام معك. أجل، وجدنا مكانا جديدا للأورك. لحظة، فاتني اسمه. دانيكا يا. اسم جميل. يعجبني. إنه اسم رائع حقا. حسنا، لنلقي نظرة سريعة هنا لنرى ما يجري بالضبط. ولدينا كتاب. لا، ليس كتابا ثمينا. لا أنصح بترك الكتب في الخارج، ستتبلل. يا إلهي، حضارة أكاديمية في مستوطنة الأورك ليست متطورة لهذه الدرجة. مع ذلك يعجبني هذا المكان، إنه رائع نوعا ما. أعني هنا لديهم مزرعة صغيرة على أرض مرتفعة، ولديهم أيضا مصهر صغير هنا. حداد واحد. مرحبا. من الأفضل أن تكون حذرا مع هذا يا رجل. لا، هذا لا يريد التحدث معي. هل الآخر هو من يريد التحدث معي؟ لا بد أن أحدكم متجر. أنت كذلك عادة. نعم، بالفعل. ممتاز. ومدرب دروع ثقيلة أيضا. لنرى إن كان بإمكاننا بيع بعض الأشياء هنا. أظن أنه لا يوجد شيء مفيد. في الواقع بعض الأشياء المصنوعة من خشب الأبانوس إنه ليس أسوأ متجر رأيته على الإطلاق. هذه تعويذة جيدة بالفعل. مقاومة للصدمات 60%. هذا قوي جدا. أحسنت. أشعر بشعور غريب من ديغافو، وهو أنني وجدته. عذرا، أنا واقف هنا. فقط تدرب على ضرب دمية التدريب. أنت فظيع. كدت تصيبني بالخطأ. صادفت أوركا يستخدم سلاحا بيد واحدة واقفا هنا في الخارج. محاولة إقناع سريعة. قال: أريد السفر، لكن لا أستطيع. علامة اقتباس مزدوجة. في الواقع أتعرف ماذا. لقد اقتنعت الآن باقتراحك، لذا سأفعل. إذن يمكنني الحصول على رفيق هذا الرجل إذا أردت. في الحقيقة أتعرف ماذا. لم لا؟ ليس لدي رفيق الآن. حسنا، ربما سأقودك إذن. لديك سيفي. هيا. انطلق. هاجم الأيدي الحديدية. ربما أنت ضعيف لأنني لم أختبرك، والعديد من الرفاق العاديين يصلون إلى المستوى 30، لذا فهو عديم الفائدة على الأرجح. لكن إن مات لا يهمني كثيرا. إذن كل شيء على ما يرام. وهذا هو الزعيم. هل تريدني أن أفعل شيئا لك يا سيدي الزعيم؟
ماذا عن اختبار؟ قوتك ضد قوتي. الفائز يحصل على 100 قطعة ذهبية من الخاسر. حسناً، هذا في الواقع نسخة طبق الأصل من مستوطنة الأورك الأخرى في أقصى الشمال، لأن ذلك الزعيم أراد أيضاً قتالي وجهاً لوجه وكان لديه نفس الرفيق. هيا لنتقاتل، فقد حسنت قفازات القتال الخاصة بي لتصبح أسطورية، إذن ليس لديك أي فرصة. هذا سيكون محرجاً للغاية. أجل، كما توقعت، درعي الآن أكثر من كاف لكل هذا. يا إلهي، يا إلهي، يا صديقي، أنا فقط أضرب زعيم أورك. يا إلهي، أحب القفازات رائعة حقا، أنت في ورطة كبيرة يا صديقي. أجل، لن تنسى هذا أبدا. آسف إن كنا قد بدأنا بالصراخ، لا أشعر بأي شيء خاطئ حقا، لست بحاجة حتى إلى استخدام حيلة الشفاء القديمة، يعلم الله. أجل، لكن لا تلومني، أنت في ورطة يا صديقي. أجل، انبطح على الأرض. أجل، ادخل النار، هذا هو مكانك، في النار. الآن أعطني المال اللعين وتقبل إذلالك أمام القبيلة. لقد هزمتني زعيم أورك، مثير للإعجاب. بالتأكيد، أعطني المال. الذي معك هنا. حسناً، إذا أنا وهم أصبحنا أصدقاء الآن. جميل، رائع. حسناً، الآن بعد أن هزمته، حان وقت سرقة منزله. انتظر، إنه مغلق. هل يسمح لي بالدخول؟ حسناً، إذا كنت مختبئاً، يسمح لي بالدخول تماماً. نعم، وها نحن ندخل. ولحسن الحظ، لا يكترث غرباش ذو اليد الحديدية لأي من هذا. هناك بائع. هل كان هناك بائع في المنزل الآخر الذي رأيناه؟ لا أعرف، لكنني الآن صديق لهم لأنني هزمت رئيسهم. لا يمانعون إطلاقاً قيامي بنهب المكان في معظم الأحيان. رائع. لا يزال هناك بعض الأشياء الثمينة جداً بحيث لا يمكنني أخذها، لكن نعم، الكثير منها. يسمح لي بأخذ ما أريد في هذه المرحلة. مذهل. الآن، ما الأسرار التي يخفيها هذا القبو؟ حسناً، هذه ليست مجرد غرفة واحدة أيضاً، إنها أشبه بكهف صغير. حسناً، كل هذا مثير للاهتمام للغاية. كل أنواع الفطر في العالم. حسناً، هذا مفيد جداً لكيميائي محتمل. اتبع ما حولك هنا. وها نحن ذا. حسناً، لدينا مخبأ كيميائي صغير وجميل. نعم، مخبأ سري. لكن لماذا؟ هناك كيميائي يجلس في الخارج، مجرد ركن هادئ. أعتقد أن أحدهم في ريفتون كان يبحث عن مكان كهذا. حسناً، يبدو هذا المكان صغيراً. لا، هناك المزيد. هل يوجد أي شيء حي هنا بالمناسبة؟ انتظر لحظة، دعنا نلقي نظرة سريعة. أجل، هذه هي الثلاثة. لا شيء آخر هنا سوى بعض المال. حسناً، يبدو أن هناك مدخلاً خلفياً. لقد وجدت غرفة كنز سرية. أعتقد أن لدي يعسوباً في جرة. سآخذه لأنه يبدو مختلفاً بعض الشيء. حسناً، سأترك الأشياء التي لا يفترض بي أخذها. سأكون لطيفاً هنا. لكن هذه مساحة صغيرة غير عادية. آسف، ظننت أنك تخطط لمهاجمتي هناك. أعتقد أنني قرأت ذلك بالفعل. أجل، لقد قرأت ذلك بالفعل. ثم لدينا صندوق عشوائي. لا شيء مهم، مجرد بعض المال وأدوات فتح الأقفال. نعم، يبدو هذا وكأنه منطقة تخزين غريبة بعض الشيء. لكن نعم، معظم مستوطنات الأورك لا تحتوي على شيء ضخم كهذا تحتها. على الأقل لا أعتقد ذلك. ثم منطقة أخرى للاسترخاء فيها. صحيح، مخرج سري هنا. هل يؤدي هذا أيضا إلى انتظر، أليس هذا هو المكان الذي انتظر لحظة، انتظر، لقد درت في دائرة. كيف درت في دائرة؟ لقد درت في دائرة لأنها دائرة. هذا ما تمكنت من فعله. نعم، فجأة أصبح كل شيء أكثر منطقية. هكذا تعمل الدوائر، أليس كذلك؟ حسناً، هذا رائع. لديك قبو صغير ممتع حقا هنا. والسماء حمراء جميلة أيضا، أليس كذلك؟ حسناً، لن تكتمل زيارة مدينة الأورك دون الذهاب إلى منجمهم لأرى ما يستخرجونه هنا، تحسبا لوجود شيء ثمين ونادر، وقد أرغب في العودة إلى هنا لاحقا لأجله. والمنجم، حسناً، إنه نموذجي لمنجم الأورك هنا. رائع، على حد علمي، لا أحد يريد أن يعطيني مهمة. حسناً، في صباح اليوم التالي، يوم جميل آخر بالنسبة لي هنا. الآن، من المفترض أن أسير في هذا الاتجاه إلى أعلى الجبل. أبتعد عن الطريق يا أوغلوب. لكن لا. أو بالأحرى نعم،
ولكن ليس الآن لأنني أريد تغيير مساري قليلا، لأنني لاحظت في هذا الاتجاه. يبدو أن هناك كهفا زرته من قبل في هذا الاتجاه. حسنا، هذا هو الكهف هناك، لكن هذا ليس ما أبحث عنه. أنا مهتم بهذا البرج القديم الكبير هنا، وأفترض أنه هو مرحبا، إنه دب آخر. صحيح، أجل، هذا صحيح. هاجم وهاجم واستمر. هيا، انطلق. هذا صحيح. أوه، انتظر لحظة. لا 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 لا، والآن نفذت حيلتي. حسنا، يبدو أنك لا تضربني بقوة، لذا أعتقد أنني سأقتلك لأنك مجرد دب عادي. آسف، الدبابة العادية لا تستحق عنائي بعد الآن. أجل، رمز الدرع الصغير هذا. يعجبني رمز الدرع الصغير هذا. يبدو أنه يقودني باستمرار إلى أشياء جيدة مثل هذا البرج الصغير الرائع. رياح عاتية مخيفة. هل سيكون هذا مفتوحا بالفعل؟ في الواقع، إنه كذلك، ويبدو أنه أجل صغير وضيق نوعا ما. انتظر لحظة. لا، نحن لا نستخدم الأقواس هنا. عذرا، من فضلك أعطني القوس. هذا ليس ما نفعله. أيضا، سأحتفظ بمفتاح منزلك وجميع مجوهراتك. سآخذ كل ذلك. شكرا لك. وقوس الصيد. جميل. حسنا، احتفظ بالفأس جانبا. سأضع القوس هنا. حسنا، وندخل إلى البرج الغامض، لكنه صغير جدا. وكما توقعت، إنه مجرد شيء صغير، مجرد تسلق هنا. من الواضح أنه أصغر من أن يكون زنزانة كبيرة. جوهرة روح عظيمة، وكتاب يبدو مألوفا. أجل، لقد قرأته من قبل، بالإضافة إلى صندوق. لا شيء مهم. بعض القطع الصغيرة التي تستحق البيع، لكن لا شيء مميز. هل هذا من خشب الأبانوس؟ لا، إنه هراوة فولاذية، وليست من خشب الأبانوس. حسنا، لنخرج إذن إلى المطل. وفي المطل، هل سيكون هناك أي شيء يستحق أخذه؟ بصراحة، يبدو المكان هادئا جدا. يوجد صندوق واحد للخبراء، سنتطرق إلى ذلك بعد قليل. عش طائر. مفهوم. سيف زجاجي. لماذا يوجد سيف زجاجي هنا؟ زوج من الماعز في الأسفل. لا يبدو أنهما قد ظهرا في أي مكان. هذه ليست قمة البرج أيضا، وهو أمر يثير استغرابي قليلا. من المفترض أن تكون قمة البرج. لا يوجد شيء ذو قيمة داخل الصندوق. أجل، أنا لست في القمة. لماذا لست في القمة؟ من المفترض أن أكون في القمة. لا توجد طريقة واضحة للوصول إلى القمة بالتسلق من الداخل. حسناً، ربما أغفل شيئا ما. أشعر أنه يجب أن تكون هناك طريقة للوصول إلى القمة. أحسنت يا فيجيلانس. أجل، إذا كانت هناك طريقة، للأسف لا أراها. مجرد مبنى صغير غريب منعزل هنا، أليس كذلك؟ في هذه الحالة، سأعود إلى الوجهة الرئيسية لأننا أجل على حافة العالم الآن. لذا، باستثناء الكهف الغريب، لا أهتم كثيرا. أحتاج فقط لمحاولة إيجاد طريقة للوصول إلى هنا. يبدو أن هناك مسارا يلتف في هذا الاتجاه، ويبدو أنه أجل، هذا يبدو صحيحا. في الواقع، آمل أن يقودني هذا المسار مباشرة إلى أجل. هذه أرض قزمية. صحيح، نحن بالتأكيد على الطريق الصحيح. السؤال هو، من سيعيش هنا؟ وإلى أي مدى يريدون قتلي؟ أجل، بنور، أعلم أنك ما زلت هناك، لكن شكرا لك على تذكيري لأنك تضيع أحيانا أثناء التنقل السريع. حسنا، تسلق إلى هنا. لا توجد أي علامة على وجود مشكلة حتى الآن، وعندما أقول لا توجد علامة، فهي موجودة. حسنا، وسأنهي الأمر بركلة صغيرة. رائع. لدي أيضا قدم مسحورة لأنك اشتعلت بك النيران بعد أن ركلتك، ولكن قبل أن يلمسها رفيقك. رائع. حسنا، إذن نحن أجل مباشرة إلى الداخل على ما يبدو. حسنا، لا يوجد ما يدعو للقلق. إذن يا صديقي الأرس المحلية، أفترض أنك ستخبرني بأي شيء أحتاج لمعرفته عن هذه المنطقة، لأنك بالفعل من سكانها. حسنا. أوه. اهتزازات. تنين. ربما تنين. لندخل الآن، ونأمل أن يكون التنين قد هرب بحلول وقت خروجنا. صحيح، ومهما كان ما أبحث عنه، فهو داخل منطقة التحميل هذه، ونحن نتجه نحوه مباشرة، وهي نقطة انطلاق رائعة، لأنه أجل مهما كان، فهو ليس مناسبا لمنطقة تحميل. حسنا، لنبدأ، لنرى ما الذي سنواجهه. أعني منطقيا في أماكن كهذه.
إما أن يكون فالمر أو تلك الروبوتات الغبية المزعجة، لذا نأمل أن نكون بخير في كلتا الحالتين. مع ذلك أنا أحب تلك الروبوتات الغبية المزعجة لأنها غالبا ما تحتوي على جواهر روح مجانية للحفاظ على استمرارية أغراضي، لكن إذا كان ذلك الرجل ميتا بالفعل فهذا يعني ضمنا وجود شيء آخر هنا، لذا إذا كان علي التخمين فسأقول فالما. أجل، يبدو ذلك واضحا تماما مثل فالما، مجرد صيحة سريعة. حسنا، حسنا، ربما ما سمعته في الخارج لم يكن تنينا على الإطلاق، ربما كان انهيارا صخريا. يبدو أن هذا المكان غير مستقر بعض الشيء. دعنا نلقي نظرة خاطفة إلى الأسفل هنا لنكتشف ما يحدث، والجواب هو شخص ميت. حسنا، ماذا تفعل هنا؟ مرحبا كاتريا، من أنت بالضبط؟ أنت هنا من أجل الكنز، أليس كذلك؟ تماما مثل الآخرين. أجل، هل تعرفين ما هو الكنز؟ تبدو فكرة رائعة، أخبريني المزيد عن الكنز. إنها قصة طويلة. هل سمعت من قبل عن الأثيريوم؟ معدن نادر يستخدمه الأقزام. يقال إنهم اضطروا لبناء فرن خاص، فرن الأثيريوم، حتى يتمكنوا من العمل به. كانت القطع التي يصنعها الفرن قوية لدرجة أنهم خاضوا حربا بسببه، وضاع الفرن، أو هكذا تقول الرواية. حسنا، أنا معجب بكل هذا لأنني وصلت بالفعل إلى نظريتي. آمل أن يكون هذا كافيا بحيث إذا وجدت هذا الفرن فسأتمكن من استخدامه على الفور. لقد أمضيت حياتي في البحث عن تلك الأسطورة حتى سرق تلميذي اللعين كل شيء مني ونشره باسمه. والآن لا أستطيع أن أرتاح، ليس حتى أحصل على دليل، شيء أظهره للعالم أنني اكتشفت ما اكتشفته، أن لحياتي قيمة. لكن لا أمل، لقد مت هنا مثل جميع الآخرين. ارجع قبل أن تصبح الضحية التالية. لا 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 بأس. كما ترى، ما فعلته هو أنني أحضرت معي حاشية صغيرة كاملة، ولهذا السبب أنا بخير. أيضا لدي سرعة عالية، لذا يمكنني إقناعك. ربما. حسنا، فكرت أنني أستطيع أيضا. لن أثنيك عن ذلك، أليس كذلك؟ أعرف. كنت مثلك تماما في يوم من الأيام. حسنا، إذا كنت تريد الوصول إلى القمة فستحتاج إلى بعض المساعدة. هل تريد يدا؟ حسنا، هيا بنا. ويمكنني دائما الاستفادة من زوج إضافي من الأيدي. من الواضح أنني لا أملك ما يكفي معي الآن. أجل، تعال معي. لما لا؟ حسنا، هيا بنا، وبشكل رائع. لدي الآن شخص إضافي، وإذا استدعيت مييرا فهذا يعني أننا سنصل إلى القمة. لقد أصبح الأمر رائعا، لذا نحتاج إلى الوصول إلى القمة. لكن أولا، لا يسعني إلا أن أدرك أننا سنتسلق إلى أسفل في هذا الاتجاه. لا أحد يسقط بالمناسبة. هذا جسدك. هذا أمر مروع نوعا ما. حسنا، صحيح. لذا دون كل شيء في مذكراتك. أجلي، هذا كتاب حروب الحديد. رأيته بالطبع. ثم بعض الأشياء الأساسية. لا شيء نحتاجه هنا. خذ المذكرات. جميل. وهنا أيضا. يمكننا تسلق هذا المكان. سيكون ذلك مفيدا بالفعل. لكن دعونا نبدأ بالأهم، لنقرأ تلك المذكرات سريعا، لنرى ما لدينا هنا. لأنني لم أقم بهذه المهمة من قبل. هذه هي المرة الأولى التي أقوم بها بهذه المهمة. في كل المرات السابقة التي لعبت فيها هذه اللعبة لم أصل إلى هنا. حسنا، لنبدأ. إذن المكان الذي أنا فيه هو الأول، ثم من المفترض أن تكون جميع مصادر الإيثيريوم الأخرى. الآن أعتقد أن المصدر الثاني هو الذي حصلت عليه للتو من الجسر. أما المصادر الأخرى فأعتقد أن أحدها كان في إحدى مناطق بلاك ريتش، والآخر لا أتذكر من أين أتى. هذا مؤسف، لكن آمل أن تكون هناك علامات للمهمة حتى أتمكن من معرفة أيها هو أي. حسنا، كل شيء على ما يرام. لقد حددنا المواقع الخمسة. فهمت. لدينا الآن قفل نغمي. صحيح. سنحتاج إلى العمل على حل القفل النغمي أيضا. لم أجد أي أدلة. سأرسم مخططا. اعمل على هذا بعناية. 5 رنانات، 5 نغمات. علينا فقط عزفها بالترتيب الصحيح. حسنا. إذا كانت جميعها بنفس الاتجاه الذي نراه،
فنحن نعلم أن النغمتين الأولى والثانية قد تم حلهما بالفعل، ونعلم أن النغمة الوسطى السفلية ليست الثالثة، لذا يمكننا معرفة ذلك من خلال عملية الاستبعاد. لن يكون الأمر صعبا للغاية، وهذا ما توصلنا إليه. حسنا، لدي الكتاب. جميل، وأعتقد أنني بحاجة إلى المرور من هناك في ذلك الاتجاه. كما تعلم، كان هذا هو المكان الذي كانت فيه مذكرتك. قبل أن نذهب إلى هناك، سأمر من الأعلى هنا. لحظة، هل ما زلت لا تتبعني لأنك قررت أننا لسنا رفاقا؟ نعم، لا. يتبعني أورك. حسنا، من الناحية الفنية ما زال يتصرف وكأنه رفيقي. هو فقط قرر أنه لا يريد عناء ذلك في هذه المناسبة بالذات. في الواقع يقول لي اذهب من هنا. هل يمكنني الذهاب من هنا؟ لا، هذا ليس الطريق. إلا إذا كان المقصود النزول. ربما أحتاج إلى النزول إلى الأسفل. حسنا، إذن لا سبيل للذهاب من هناك. لا سبيل للذهاب من هنا. لا يمكنني عبور ذلك ببساطة. ربما أستطيع فعل ذلك باستخدام مزيج مناسب من الصراخ. لو كنت في الأعلى، لربما تمكنت من الانزلاق عبر ذلك المكان باستخدام اندفاعة الأعصار المطورة بالكامل. هذا ممكن بالفعل. تعجبني هذه المنطقة. إنها أكثر انفتاحا مما تراه أحيانا في سكيرم. في الحقيقة، سأذهب الآن، لو سمحتم. حسنا، لدي عدد كبير من المرافقين الآن. أنتم جميعا تسدون الطريق للصعود. اقفزوا إلى هنا، ثم إلى هنا. أريد فقط أن أتفقد هذه الجثث سريعا بحثا عن أي أدلة أو جواهر روحية. لا شيء مهم. انتبهوا للصخور المتساقطة لأن هذه المنطقة مليئة بها. إذن يبدو أن الطريق الذي علي اتباعه هو الصعود مباشرة. مزارع ميت هناك. انتظروا، فقط تحققوا. لا يوجد شيء في ذلك الاتجاه. لا أعتقد أن هذا جيد. حسنا، انتبهوا للجثث. في الحقيقة هذا شيء ما هذا؟ إنه مجرد صندوق. آسف، ظننت أنه قد يكون شيئا أفضل من ذلك، ومجرد عفو من ديبيلا. أنا أحمل واحدا منها الآن. حسنا، مات الكثير من الأشياء هنا، لكن في المجمل يجب أن نكون بخير. السؤال الحقيقي هو ما الذي لا يزال حيا هنا؟ هل سيكون ذلك الشيء المخفي هنا؟ حسنا، أرى نواة دينامو سنتوريون متوهجة هناك. لا أعرف إن كانت ستكون مهمة، لكن بما أنها متوهجة وموجودة هنا، سأخذها تحسبا لأي ظرف. أعتقد أنني محاصر الآن. لا، نحن بخير. أنا بخير. لدي الكثير من الشخصيات غير القابلة للعب، وهم يحاصرونني، ولدينا أول علامة على وجود أعداء حقيقيين. لا شيء سيء للغاية حتى الآن، مجرد حفنة من العناكب. لكن نعم، نحن الآن في المنطقة النشطة ونعرف ضد من نقاتل. في الوقت الحالي على الأقل، إنه دومر آلي حقيقي. انتظر يا بينور. أين اختفى بينور؟ هل هو رجل؟ أعتقد أنه سقط في الماء وعلق. انتظروا، علينا إيجاده. ها هو ذا. وأيضا، أجل. حسنا، الأورك موجود هناك أيضا. جيد. أنتما عالقان هناك، أليس كذلك؟ صحيح. حسنا، سيكون من الصعب إخراجكما، أليس كذلك؟ نعم، صحيح. استغرق الأمر بعض الجهد، لكنني تمكنت من إدخال الجميع إلى النفق. لسوء الحظ، ستصر كاترا على استخدام القوس، ولأنها شبح وتختفي تماما من حين لآخر، فمن الصعب جدا تغيير عتادها. لذا أعتقد أننا سنضطر لاستخدامها الأقواس. حسنا، يبدو المكان مغمورا بالمياه قليلا. في الواقع، هؤلاء الرجال متقدمون علي بخطوة. الطريقة الوحيدة للصعود إلى هنا ستكون عبر هذا الأنبوب. بجدية، لا تذهب أولا ثم تهاجم غرباش. أنت تفسد كل شيء. ها نحن ذا. أنت لا تساعد أيضا. انتبهوا، هيا بنا، تسلقوا إلى أعلى التل. يبدو أن هذه الزنزانة بأكملها صممت لمنع المرافقين من ملاحقتكم. هذه ليست زنزانة مناسبة للمرافقين. حسنا، سيواجه الجميع بعض الصعوبة. لقد انفتح هذا الباب من تلقاء نفسه. ما هذا يا كاتريا؟ ما هذا بحق الجحيم؟ هذا ما يبدو عليه الأمر، نوع من الآلية. كيف حال الجميع مع الملاحقة بالمناسبة؟ حسنا، لقد وصل فيجيلانس. همم، غروباش على وشك الوصول. بن على وشك الوصول. أجل يا رفاق، تقريبا. هيا، أنا أؤمن بكم. يمكنكم فعلها. حسنا، إذا ذهبت إلى هنا ثم صرخت عليهم، فمن المحتمل أن يسقطوا وسيكون كل شيء على ما يرام.
ها نحن ذا، وقد تم إنجاز المهمة. جميل. حسناً، الآن كلاكما هنا ويمكنكما الانضمام بشكل صحيح. كما ترون، تم تبادل الأدوار، ولا يبدو أن أيا منهما يحمل ضغينة. رائع. حسناً، نمر من هنا. كثيراً. لذا فإن الأبواب تفتح وتغلق مع مرور الوقت. اضربوهم فقط، إنهم يفعلون ما هو مطلوب منهم. حسناً، وهذا من المفترض أن يفتح باباً. هل يبقى مفتوحاً أم يغلق مع مرور الوقت؟ وإذا كان يغلق مع مرور الوقت، فهل أسرعتم من فضلكم؟ وها نحن ذا، ها هو الفريق بأكمله. جيد، لقد نجح المهمون بالفعل، ولكن من الجيد رؤية الجميع. وها هي فيلما. حسناً، مرحبا هناك. لما لا تحاول ضربي؟ أجل، اضربني، اضربني. أجل، هذا صحيح. هيا، استمروا في الهجوم. جميل، لقد سممت. أعتقد أنني أتمتع بمقاومة طفيفة للسموم في الواقع، لذا حاولوا ضربي واستمروا. وسأقضي على واحد منكم الآن. أنتم ميتون تقريبا. جميل، وإذا كنتم تريدون مهاجمتي، ويبدو أنكم لا تريدون. حسنا، بما أنكم لا تريدون مهاجمتي، فسأقضي عليكم. ها هو ذا يسقط. أعتقد أنك قتلت بنور للأسف، لذا دعنا نسحب بنور بسرعة. اسحب بنور من بين الأنقاض هناك. الجميع بخير، في جيلانس بخير، هذا هو المهم. وتعال للدعم. أضف واحدا إلى عدد قتلى بنور. الآن حان الوقت لنرى كم تبقى أمامي. مجرد صيحة سريعة. في الواقع، كل شيء هنا يبدو هادئا جدا. أجل، لقد تمكنا من الوصول إلى هنا. أقسم أننا نستطيع على الأرجح اختصار الطريق. الآن، يا سيد الظلال، الآن يجب أن أكون قادرا على صد. حسنا، أقسم أنني اخترت الميزة التي تقول إن الأسهم لا تجدي نفعا بعد الآن، لذا لا يجب عليك فعل أي شيء. أيضا، هل تريد إخراج سلاح في وقت ما؟ لا، لا تريد. حسنا، هذا مؤسف لأنه كان يجب عليك فعل ذلك. أيضا، أشعر أنك ستكون أفضل حالا لو أعطيتك سلاحا مناسبا، لكن لا يهم. حسنا، ماذا معك؟ لا شيء ذو قيمة. جميل، مع ذلك يبقى السؤال مطروحا، ما العمل الآن تحديدا؟ لأن المهمة ما زالت تشير إلى هذا الاتجاه. وصلنا إلى هنا. حسنا، لا بأس. يوجد صندوق هنا بداخله ماسة أيضا، وهذا ليس سيئا. لكن كيف نصل إلى وجهتنا؟ أيضا، يا جماعة، تراجعوا، تراجعوا. لدينا ازدحام مروري خانق. انتبهوا، لا، انتبهوا، لا، انتبهوا، توقفوا. أنتم تخيفونني. انتبهوا. حسنا، يا جماعة، إلى هناك. ها نحن ذا. تمام، حاولت أن أطلب منكم التحرك، لم تستمعوا. إذن، ها نحن ذا. أصعد إلى هنا. لا شيء مميز. لابد من وجود مفتاح أو شيء من هذا القبيل يمكنني سحبه، لأنني أرى ما يبدو أنه المزيد من الأشياء في الأعلى. السؤال هو، كيف نصل إلى هناك؟ أجل، كل هذه الأشياء. ما الخطوة التالية هنا؟ طريق في هذا الاتجاه. رائع، هذا يكفي. وبالطبع سيظهر هنا بعض المزارعين الحقيقيين. صحيح، أنت مجرد محارب، لذا لن تسبب أي مشكلة. فقط اقطع الطريق. استخدم مهارة الصد قليلا، ثم سيقضي عليك أحد البنائين. رائع. حسنا، يبدو كل شيء رائعا حقا. يجب أن نتمكن من شق طريقنا عبر هذا بسرعة. لا تسقطوا. يبدو أن الطريق طويل جدا ولن يفيد كثيرا. ربما سيظهر أحدهم هنا بعد قليل. نعم. لا. ربما. في الواقع، ما فائدة هذا؟ أشعر أنه يجب أن يكون هناك رامي سهام هنا، لكن لا يوجد. إذن، أعتقد أننا سنبقى على حالنا. حسنا، لا بأس. دعنا نتوقف قبل أن نتجه إلى الطريق الذي من المفترض أن نسلكه. أجل، هذا المكان ينهار حقا. إنهم يستمتعون بهذا التأثير البصري اليوم. أيضا، كنت أعرف أن هناك شخصا آخر هنا، أليس كذلك؟ مرحبا أيها سيد الظلال. ها نحن ذا. لقد ألحقت به بعض الضرر، ولكن في الحقيقة أتعرف ماذا؟ يبدو أنك الأضعف، لذا سنقضي عليك. ثم سقط سيد الظلال من على جرف. أحسنت. هل هذا هو الطريق الذي من المفترض أن نسلكه؟ أشعر أن هذا هو الطريق الصحيح. هذا يشير إلى الطريق الذي كنت أسلكه قبل قليل. لا، لا تدفعني من على الجرف. لقد كان هذا هو الطريق الذي كنت أسلكه قبل دقيقة. أجل، كاتريا، هل يمكنك العمل على ذلك؟ كان هذا مثل الباب الذي رأيته هنا. ربما يكون بابا مغلقا يؤدي إلى كنز. لذا، في هذه الحالة، سأذهب وأعتني به الآن. والجميع متناثرون في كل مكان. هل هذا مجرد باب مغلق يؤدي إلى غرفة كنز؟
الإجابة هي لا، هذا الباب لا يفتح على الإطلاق. حسناً، إذن سيكون هذا باباً من أبواب سكيرم. فهمت. أوه، أجلي، نحن الآن في قلب فالما، أليس كذلك؟ مليء بالأوغاد. أنت مجرد سكاليكا، لذا هاجمني. إن كنت تريد الهجوم، تفضل. لا يهم، أنت ميت بالفعل. لقد غيرت أسلوبي تماما. بالمناسبة، عندما بدأت، كنت أختبئ في الخلف باستمرار. كنت دائما أختبئ في الخلف وأدعم بنور، لكن الآن أركض للأمام وأرفع درعي لأزيد من دفاعي. هكذا تسير الأمور هذه الأيام. مرحبا، لماذا لا تأتي إلى هنا وتهاجمني؟ هذا يكفي. أوها، أنت قوي بعض الشيء. استمر في الهجوم. هذا هجوم قوي جدا. كان هجوما قويا بعض الشيء، أليس كذلك؟ لنكن أكثر حذرا. لم تكن هذه هي الصيحة التي كنت أعتقد أنني اخترتها، لكن أعتقد أننا في هذا الموقف، أليس كذلك؟ هذه المرة في هذه الغرفة. دعنا نثير حماسك ونرى إن كان أصدقاؤك سيصابون بالجنون، لأن هناك الكثير منكم في هذه الغرفة. حسناً، للأسف لا. كنت أقسم أن هناك أكثر من واحد منهم. لو قتلت على يد صياد واحد فقط لكان ذلك محرجا. كان هناك أكثر من واحد هنا. لقد حاصرني حشد ضخم. ها نحن ذا. كما ترى، 2 على الأقل. 2 على الأقل. أجل، استهدفها. إنها مثل شخصية المهمة، لذا فهي خالدة على الأرجح في الوقت الحالي. أيضا، أيها الوغد اللعين، لا تستهدفني. لا تستهدفني. لقد أخطأتني للتو. أحسنت. ونكمل طريقنا إلى حسناً، سماء مفتوحة، نباتات، إلخ. هذا جميل. الآن هذه المرة تأكد. أجل، تأكد. همس أورا. أريد أن أرى ما هو قادم. ويبدو أن هذا المكان، آمن جدا في الواقع. هنا سقطت. نحن فوق الغرفة الأولى مباشرة. هذا هو قوسي. ويبدو أن قوسها موضوع على جذع الشجرة. أظن أنه قوس فريد. بالمناسبة، لا أحد يسقط. أظن أن أحدهم سيسقط. سيكون الأمر مثاليا لو سقط أحدهم بالفعل. يا إلهي، هل سقط الجميع؟ أجل، لم يسقط أحد حتى الآن، لكن أحدهم سيسقط. اللعنة، ربما بنور. حسنا، لا يمكنك أن تشير إلى قوس فريد دون أن أرغب في الذهاب ورؤيته. إذن، فوق زيفة. حسنا، مثير للاهتمام. حصلت على القوس. ولم يسقط أحد آخر. جميل. الآن، من الواضح أنني لست مستخدما للقوس، لكن كيف يكون هذا بالضبط؟ أسرع بنسبة 30% من القوس العادي. لست متأكدا مما إذا كان هذا يعتبر سحرا. إنه لا يتوهج. إذن، أعتقد أنه بإمكاني وضع تعويذة مختلفة على ذلك أيضا. وهذا هو. هل هذا أسلوب الأقزام؟ أعتقد أنه أسلوب الأقزام. الرقم 13 لا يبدو مرتفعا جدا، لكن نعم، أسرع بنسبة 30%. إنه أمر رائع حقا. حسنا، يبدو أننا نقترب من هذا بالتأكيد. لنقم بالصهر الآن. هنا. وأوه، صحيح. هياكل عظمية، وأكياس من المال، وبقع من الدماء. واللغز الذي تم لفت انتباهي إليه. هذا هو سبب وجود القوس هنا، لأنك تحتاج حرفيا إلى إطلاق النار عليهم بالترتيب الصحيح، أليس كذلك؟ فهمت. لذا، للأسف، سيتعين علينا كسر قاعدة عدم استخدام الأقواس. لن نطلق النار على أي شيء، كما تعلم، يتضرر من الأقواس. لذا، ما زلنا ملتزمين بروح اللعبة، كما أود أن أقول. إذن، ننزل إلى هنا. والمزيد من الهدير والانهيار. من الصعب تصديق أن أحدا لم ينجح في الوصول إلى هنا من قبل، مع العلم أن أي شخص لديه حبل طويل يمكنه ببساطة. نحتاج للتحدث. هل نحتاج للتحدث؟ ماذا عن؟ هل تعرف ما هذا؟ إنه قفل نغمي بسيط وقاتل للغاية. نعم، قرأت مذكراتك. شرحت الأمر بوضوح تام. بالإضافة إلى ذلك، ربما لا يزال لدى أحد أسلافنا فكرة. سلف قد يكون لديه فكرة. حسنا، إذن، أيها الهياكل العظمية، هل لدى أي منكم ملاحظة؟ لأنني أعرف أيها رقم 1 وأيها رقم 2، وأعرف أيضا أي من الثلاثة المتبقين لن يكون رقم 3. إذن، 3 يتبقى لدينا خياران. بالفعل، ثم لدينا الهياكل العظمية. لا يبدو أنها مفيدة، لكن أنت يا صديقي تبدو مفيدا. قصاصة ورق. أيضا، لدي مجوهراتك. إذن، 2. حسنا، لدينا 3 في أعلى اليسار. لكننا لا نعرف شيئا عن الرقمين 4 أو 5 بعد. حسنا، قد يكون الأمر أشبه بالمقامرة.
سيكون هذا ممتعا. إذا حدث زلزال، حاول أن تجد نمطا في التسلسل. مثير للاهتمام. حسنا، أسفل اليسار، أسفل اليمين، ثم أعلى اليسار. منطقيا، إذا كان هناك أي نمط، فسيكون أعلى اليمين ثم المنتصف. سيكون هذا أقرب شيء إلى نمط يمكنني تخيله، ولا، للأسف، لا يمكنني استخدام عصا الجمجمة الغريبة. لقد وضعتها في صندوق لأنها بدت عديمة الفائدة، لذا فهي ليست معي أيضا. إذن زيفير هو الحل. ونطلق بعض سهام الأقزام من تلك العصا اللعينة. رائع. حسنا، ما نعرفه على وجه اليقين هو أسفل اليسار وإطلاق النار. هل أخطأت الهدف للتو؟ يا له من أمر رائع. نعم، إطلاق النار. حسنا، استمر في المحاولة عجلا أم أجلا. حسنا، لماذا لا ينجح هذا؟ هل علي ضرب الأشياء الموجودة على الجانب؟ هل هذا ما علي ضربه؟ نعم. حسنا، جيد. عليك ضرب الأشياء الموجودة على الجانب. هذا ما أستهدفه. حسنا، إذن رقم 1، ثم نعرف عن هذا. رقم 2، ثم نعرف عن رقم 3 في الأعلى. لنذهب إلى هناك تقريبا. ولم أصب تماما. وهذا جيد. والآن نأمل أن يكون هناك أي نمط على الإطلاق. هذا هنا. ونستمر في التقدم. تقريبا. حسنا، جيد. كنت على حق. لم يكن هناك نمط، وكان نمطا بسيطا إلى حد ما. بوم. وهكذا. جميل. ومن الواضح أنها نفدت. في الواقع، وبكل إنصاف، إنها شبح. ليس الأمر كما لو أنها تستطيع سرقته مني. مع ذلك، من ناحية أخرى، إنها شبح. كان بإمكانها ببساطة المرور من خلال هذا في أي لحظة لأنها، كما تعلم، شبح. وندخل. 4G. مرحبا، ما رأيك في هذا؟ حسنا، لا تقفي مكتوفة الأيدي. في الحقيقة لست متأكدة مما تريدين مني فعله. شظية أخرى. 4، خذيها. إنها حقيقية. وكنت سأسألها ما هذا، لكن في الواقع لدي 3 شظايا بالفعل. هذه هي الشظية الرابعة التي أحملها بالصدفة. دعيني أراها. انظري إلى الحافة هنا. لقد قطعت بدقة متناهية. لو كان لديك قطعة أخرى بنفس الحجم تقريبا، لكانت ستركب في مكانها تماما. رأيت رسما لهذا من قبل. هذه الشظية إنها جزء من مفتاح مصنوع من الأثيريوم النقي. مفتاح المسبك. حسنا، إذن ما هي الخطوة التالية بالضبط؟ كاتريا. علينا أن نجد القطع الأخرى. بالطبع، يجب أن يكون هناك 3 قطع أخرى، واحدة لكل مدينة من المدن ال4 التي عملت على المسبك. كانت لدي خريطة في مذكراتي. من هنا يجب أن نبدأ. انتظري مهلاً. انتظري. أشارت خريطتك تحديداً إلى هذا الموقع و4 مواقع أخرى. حصلت على شظية واحدة هنا و3 شظايا أخرى. حسناً، ما فائدة الموقع الخامس إذن؟ في الواقع، أتعلمين، لقد حصلت على شظايا بالفعل، لذا لا داعي لإزعاجك. لنسمع ردة فعلك المفاجئة. حقاً. حسناً، هذا يسهل الأمور. حسناً. بما أنني حصلت عليها بالفعل لأنني بارعة جدا. ما الخطوة التالية يا كاتريا؟ ما زال علينا العثور على المسبك نفسه. لدي خيط يقودنا إلى هناك أيضا. هناك الكثير لنفعله. سأخرج الآن وأبدأ بتتبع الأشياء. سنلتقي مجددا. أنا متأكدة من ذلك. لأول مرة منذ مدة طويلة، أعتقد أننا قد نتمكن من فعل هذا، وأنا مدينة لك بكل شيء. شكرا لك. إذن هذا ليس المسبك في الواقع، إنها مجرد منطقة تخزين لإحدى القطع ال4. فهمت. وماذا لدينا هنا؟ تعويذة لبعض الأشياء العادية، لا شيء ذو قيمة عالية للغاية. أعتقد أننا نستطيع ترك هذا المكان. بعض مولدات الطاقة والنوى المشتعلة وما إلى ذلك. أجل، لا شيء ذو قيمة كبيرة أو يستحق الأخذ، ونأمل أن نجد طريقا مختصرا للخروج. لكن منطقيا، أعتقد أنه سيكون هناك طريق مختصر. انتظر لحظة، لا تنسى هذه الصناديق، سآخذها. وأيضا، نعم، مستكشف البيانات هو في الواقع أحد اللفائف القليلة الجيدة جدا. حسنا، سأثق بآلهة سكيرم أنه سيكون هناك مخرج بالتأكيد، ولا يسعني إلا أن ألاحظ وجود نفق صغير هنا. لذا، إذا كان علي التخمين،
فسأقول إنه سيؤدي إلى مكان مناسب، ربما إلى خلفية المكان الذي كنت فيه قبل تلك البوابة الذهبية أو مكان يمكنني النزول منه. هذا مفيد. هنا لدينا أنفسنا. حسناً، بصراحة لا يبدو هذا مفيداً للغاية. يبدو وكأنه طريقة ممتازة للانتحار. حسناً، من ناحية أخرى ربما أستطيع فعل ذلك. أجل. حسناً يا رفاق، لدي أخبار سارة وأخرى سيئة. الخبر السار هو أنني أعرف طريقة للخروج، أما أنتم فليس الأمر كذلك. لكن من الجانب الإيجابي يمكنني بالفعل أن أصبح أثيرياً، لذا آمل أن أراكم جميعاً في الخارج. أيضاً تأكدوا فقط من أنني أعرف أين أريد الهبوط هنا، لأنه إذا أردت الهبوط، أجل، في الواقع هذا المكان مناسب. إذن أتحول إلى أثيري وأقفز وأهبط دون أي مشاكل على الإطلاق، وأركض نحو المخرج. رائع. وتمكن فيجيلانس من الانتقال الفوري أمامي تلقائيا. من هو الولد الجيد؟ وتمكن الجميع من الانتقال الفوري فوقي بعد أن غادرت المكان أيضا. رائع. لقد نجح الأمر بشكل أفضل مما توقعت. حسنا أيها السيدات والسادة، أقول إن هذا يكفي الآن. لقد وصلنا إلى حافة العالم، حرفيا تقريبا. نحن الآن في أقصى حدود الخريطة، وفي المرة القادمة سنبدأ بإنهاء هذه المهمة والعثور على معمل الإيثيريوم الذي يبدو أنه في الواقع أطلال. أتذكر أننا مررنا به. كان هناك بعض الغزاة يعيشون هناك بالقرب من معسكر الإمبراطورية في ريفت. حسناً، لذا افترضت أنه يستخدم لشيء أكثر مما كان عليه عندما مررت به في المرة الأولى. لا بد من وجود سر ما هناك، لذا في المرة القادمة سنبدأ بزيارة تلك الأطلال وزيارة معمل الإيثيريوم ومحاولة معرفة الأشياء المختلفة التي يمكن صنعها هناك، لأن بعض التعليقات ذكرت وجود خيارات متعددة. لذا سنلقي نظرة سريعة على هذه الخيارات، وسأحتاج أيضا إلى البحث قليلا لمعرفة ما إذا كان يمكن سحر هذه الأشياء أم لا، أو ما إذا كانت تستبدل بقطعة في درعي، لأنه إذا كان الأمر كذلك فقد تكون هناك قطعة معينة من الدرع لا أرغب في استبدالها. سأحاول أن أقرر أيها أريد. كان الناس يقولون إن التاج هو الأفضل، لكن سنرى ذلك، وبعدها سنواصل العمل مع المرافقين. على أي حال، كنت معكم جون، معكم العديد من عشاق الألعاب، وهذه كانت لعبة سكايريم. شكرا جزيلا لكم، وإلى اللقاء. بالمناسبة، آمل حقا أن نكون قد اتفقنا على فتح الحدود مع اليابان، وإلا فسيكونون قد غزوها بالفعل. ربما اخترت المعركة الخاطئة. أجل. ومدني بالطبع أصبحت أكثر تطورا من الناحية التكنولوجية، مع أنها لا تزال تعتمد بشكل غامض على قناة مائية. الآن لا أقول إن جيشكم بأكمله قد مات بالفعل، لكن الأمر كذلك نوعا ما.